قد انتشرت جائحة الفيروس الكورونا في العالم، وقد بين أستاذنا الشيخ محمد إلياس جمن حفظه الله تعالى الملقب بمتكلم الإسلام عدة طرق الوقائية من جائحة الكورونا، فأذكر منها 8 طرقا. الأول مواظبة الأدعية الماثورة، لأن الدعاء سلاح المؤمن وسبب الحصول على المطلوب وتفريج الهموم ورد البلاء ورفعه ورد المهن والمكاره والمصائب. فلذا واذبوا الأدعية الماثورة، مثل اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. وكذلك الدعاء اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. وكذلك أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. والثاني المداومة على غسل اليدين بالماء والصابون بعد السعال والعطس وبعد استخدام دورة المياه. الثالث تجنب المرضى وتجنب الاتصال بأي شخص وقاية من إصابة الإفرازات كاللعاب أو رذاذ الكحة أو العطس، وعدم مشاركة الأدوات الخاصة بك مثل فرشاة الأسنان. والرابع لبس الكمامات في الأماكن المكتظة. والخامس تجنب ملامسة العينين والأنف والفم باليدين مباشرة قدر المستطاع. والسادس استخدام المنديل منديل الورقية عند العطس لتغطية الأنف والفم به والتخلص منه بشكل سريع في المهملات، ثم غسل اليدين جيدا. والسابع غسل الفواكه والخضار جيدا قبل أكلها واجتناب أكل اللحوم. والثامن الحفاظ على النظافة في الملبس والمأكل والمسكن بشكل عام. يجدر بنا أن نختار الطرق الوقائية من جائحة الكورونا. نسأل الله تعالى أن يرفع عنا البلاء والوباء وسائر الأمراض يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ أهلنا وأحبتنا وذرياتنا واحفظ بلادنا باكستان وجميع بلاد المسلمين من كل مكروه وسوء يا رب العالمين.